بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم toujours توتا ديزاد في فيديو جديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. اليوم جبت لكم فيديو مهم جدا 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 لكل العائلات الجزائرية، خاصة الناس اللي ساكنين في المناطق السياحية وفي المناطق الساحلية، بما أن رانا في فصل الصيف وعندنا مشكلة تاع الضيوف اللي ما يتقاطعوش طيلة الصيف. قلنا ما ينقطعوش علينا كاع الصيف هذا، رايح هذا جاي، كوفة رايحة كوفة جاية. الناس ولات تضرب بشهر و15 يوم و20 يوم، يستحملوا الضيق، يستحملوا قلة المؤونة، قلة المياه، والناس صابرة عليهم وتسكت وما عليش. داك الضيف même pas ما يعاونش المصروف البيت، يروحوا للبحر ويطلعوا يجيبوا لك الرملة، الوسخ، السرابيت، يقيسوا لك كلشي في ال salle de bain، يدوشوا، يروحوا يتكلسلوا، يخلوا صاحبة البيت تنظف من موراهم بزاف. وجدي لهم باش يهودوا يبحروا، وجدي لهم فطورهم، وجدي لهم مصوالحهم. الا بغيتي تروحي معاهم روحي، ولا ما كانش جيبي لهم وسائل باش يتنقلوا. تما ولات عبء على العائلات والله العظيم، فوق اللازم. اللهم ان انسان لازم يدير حدود لهذا الامر. والضيف هو 3 ايام، النهار الاول ضيفه احسن ضيافة، والنهار الثاني كذلك، النهار الثالث كذلك، النهار الرابع خويا اصرف على روحك. من الضيف عند الناس، كاين ناس محدودين الدخل، عندهم غير خلصه ياكلوا منها ويشربوا منها ويداووا منها ويخلصوا الفواتير منها. يجي ضيف يحطهم في مأزق ويزيد يحرجهم، لازم عليه يحط لهم، parce que مين تكوني وحدك تقدري تسلكي اي حاجة، ديري فطور شباب، فطور ماشي شباب، ديري غير كيما قال لك سلاطه وانتي فطرتي، ولا درتي حاجة خفيفة des frites ولا. بصح مين يكون عندك ضيف راكي زعما ملزمة باش تحطي له minimum كيما نقولوا حنا طبقين، هادي مين ما تحطي له والو. donc الانسان كاع على سيدي رحتو ضفتو كلشي، على الاقل عاونوا الناس اللي تروحوا تضيفوا عندهم في المصروف، دخلوا مصروف معاكم ولا عطاو له دراهم صاحب البيت. كاع اللي حشم وما بغاش يشد عليكم، كاين الناس تحشم ما تشدش عليكم دراهم، بصح على الاقل روحوا صرفوا وجيبوا خضرة وجيبوا فواكه وجيبوا ravitaillement باش تفوتوا يامات عند هذوك الناس. نسا تاوعكم يعاونوا في ال ménage، ماشي تنوض تتقهوى وتروح تتكسل تزابي في التليفون وتزابي في التلفزيون، تخلي صاحبة البيت من تخدم، ما بيها الفطور، ما بيها تخمل، ما بيها تسيق، ما بيها تقابل ولادها، ما بيها تقابل ولادكم. ها بزاف، ها والله لا كثرتو، اقسم بالله لا كثرتو. حشموا على رواحكم. مي تكونوا ضياف وتفوتوا 3 ايام، نوضوا عاونوا هذيك العائلة. نوضي الى وقت التسياق سيقي معاها، ولا وقت تمسيح الغبرة مسحي معاها، ولا وقت الفطور قطعي لها الخضرة وجدي معاها. au moins كونك شوية حشموا شوية، عاونوها ديك مولات الدار، parce que ما راش خدامه عندكم. بالك هي من باب الحشمة ومن باب الاصل تاعها حشمت منكم، بصح نتوما ما ترخوش رواحكم. قولي للزوج تاعك جيب شوية خضرة، شوية فاكهة، شوية ravitaillement، parce que غادي تقعدي شهر اختي بلحتي دارك، درتي مصروفك تحت جيب في جيبك، وجيتي حطيتي روحك عند عائلة. شهر بزاف، والمصروف الخاص لهذيك العائلة ما غاديش يكفي زوج عائلات. الا انت تجيب بيك براجلك بولادك تحطي روحك في عائلة ما غاديش يكفيهم. كاين الناس اللي تروح تتسلف باش تسد هذوك المصاريف الزايدة عليها. لا، هكا راكم تجو تضروا الناس في حياتهم. الصباح اليوم بعد عندي صديقه كتهضر معايا على ضياف جاوها من نذكروش الولاية، جاوها راهم في 17 يوم. قالت لي 17 يوم صاي، قالت لي المصروف تاع الزوج تاعها كمل ما بقالهاش. عيطت لي باش تتسلف باش تزيد. قلت انا c'est vrai، زعما هي كيما قال خيرها سابق، هذه حبيبتي وكل شيء، بعثت لها دراهم، بصح en même temps فهمتها، قلت لها بزاف، normalement يعاونوك في المصروف، على بالهم باللي راجلك غير خدام شهرية وشهريتها قليله normalement. قالت لي وبغاو البحر وبغاو ديك وبغاو ديك ووجدي لهم. كلفوا ديك السيدة فوق طاقتها بالبزاف حتى قنطوها. تخيل هما غادي يروحوا وهي غادي يبقى فيها الدين تخلصها من بعد. ها ماشي كيما هكا. انسان من يروح سيدي، بغيتو تحوسوا، ما نقول لكم ما تحوسوش، بغيتو تضيفوا، يا تضيف وتعاون هذيك العائله، sinon روح كري. ما قديتوش على مصاريفكم، ما قديتوش تكرو، راكم تجو عند la famille هكا تركزوا عندهم، بصح عاونوهم في المصروف، عاونوهم في الشغل الدار. ماشي تجي ترخي روحك شهر والناس يخدموا فيك، يطيبوا لك ويغسلوا لك قشك وقش ولادك ويسيقوا لك ويرفدوا فراشك شهر. بزاف حبيبتي، بزاف، حاجة لا تطاق. هذيك المرة تاني عندها تبغي تريح، تبغي تجمع à l'aise، تبغي تهضر مع راجلها à l'aise. دروك مين تكونوا نتوما تدوروا وهي par exemple عندها F2 ولا F3، الزوج ما يكون مرتاح، ما يقد يلبس à l'aise، ما يقد يجمع à l'aise، ما يقدوا يهضروا tranquille. سبحان الله، هذه عائلة فيها اسرار، فيها سبحان الله حياة زوجيه عادية quand même. دروك نتوما تجو تقعدوا شهر ديرونجوهم في حياتهم العادية اللي normalement يعيشوها من جهه، ديرونجوهم في المصروف، ديرونجوهم في الشقا والتعب. يا خويا، لا تجي تشقي الناس، اقعد في دارك ولا روح كري. راه كاين الناس تكري ديورهم، يكرو les appartements، يكرو بيوت، يكرو، كاين les hôtels اللي راهم يكرو، كاين شاليات، كاين كلش، كاين في les complexes. خرجوا دراهمكم وروحوا كرو. sinon مين تروحوا لديار الناس، عاونوا في المصروف، عاونوا في نظافة الدار، عاونوا في غسلوا قشكم. من تجوا من البحر ما تقيسوش السرابيت و les maillots تاوعكم في الاخر تخلوهم لها هي. هذه ماشي خدامه، نتوما راكم جايين باش تشقوا الناس، هذه ماشي خدامه عندكم. والله انسان يحشم على روحه. دخول البيوت الناس بادب، قلنا نتعلموا اداب الضيافه، انسان ما يتقلش على الناس، كل واحد فيه اللي يكفيه. دروك تجي تطلق روحك على الناس وتعبهم وتركب عليهم القنطة، ومن بعدها تروح وتزيد من تروح تهدر فيهم، دا قاعد الشهر متقل عليهم وتزيد تروح تهدر فيهم عند la famille. سما هما حشموا منك واستضفوك في دار واستحملوا. انسان من يشوف ناس كيما هكا طلقوا رواحهم، الاولى يحط منهم العين، هذه حاجة الاولى. الهضرة تنقص، السكات، الحاضر ياكلوه، مقارون، لوبيا، عدس، مانيش عارفه، عادي الحاضر ياكلوه. اللي بغى يتقلش يروح يتقلش في داره ولا كاين les restaurants. والله parce que حاجة ولات vrai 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 متعبة للناس. الا تجي تجيب قدرك وتجيب همتك، الا ما تعرفش تخرج بقدرك وهمتك غير اقعد في دارك ولا روح كري. في اخر الفيديو نقول لكم مع السلامه، تهلوا في روحكم، كونوا ضياف خفاف ظراف على الناس، ما تقلوش باش الناس تقعد تحبكم وتفرح بضيافتكم، ماشي يقول لك يا لطيف الجو تاع الجو ثقيلة صعيبة بالبزاف. ايا السلام عليكم، bye bye.